ايه ده؟ ده الغدا بتاع سعادتك. كل يوم سلطة وتونة سلطة وتونة، أنا زهقت بقى. دي تعليمات الدكتور يا سعدي بيه، وده كله عشان مصلحتك. بس أنا شامم ريحة بيتزا. دي أكيد جاية من بره مش من عندنا. طب اقفلي الزفت الشباك، أنا مش ناقص عذاب. تحت أمر سعادتك. لا لا، الريحة دي لا يمكن تكون جاية من بره، الريحة دي من جوه. ايه اللي انتوا بتعملوه ده يا اساتذه؟ خير يا سعد بيه؟ في ايه؟ انتوا قالبين الشركه مطعم ولا ايه؟ سعادتك دي ساعه الراحه بتاعتنا، وقلنا بدل ما ننزل في اي مطعم قريب جبنا اكلنا هنا وهنوفر وقت للشغل. ما تتفضل معانا يا سعد بيه. سعد بيه له نظام خاص في الاكل، لو سمحتوا خلصوا بسرعه عشان تكملوا شغل. بره. حضرتك قلت ايه يا سعد بيه؟ بقول لكم اطلعوا بره كلكم. خير يا سعد بيه؟ حصل ايه؟ من النهارده مفيش اكل في الشركه، فاهمين؟ مفيش اكل في الشركه بره. صباح الخير يا سعد. صباح الخير يا امي. رايح على فين يا ابني؟ هروح على فين يعني يا امي؟ على الشغل طبعا، هو في غيره؟ مش الدكتور قالك يا حبيبي لازم ترتاح لك يومين كمان؟ لا كفايه كده قوي يا امي، انا عندي هم ما يتلم في الشغل ولازم اتابعه بنفسي. طب انت ناقص هموم. كنت فاكر ان مشاكله كلها هتتحل لما يبقى معايا فلوس، لكن للاسف زادت الفلوس وزادت مشاكلي. معلش يا حبيبي ربنا يقدرك، بس الدكتور منبه عليك انك انت ما تنزلش الشغل، وكمان بقى ازاي هتسوق العربيه لوحدك؟ تلاقيش يا امي، انا جبت سواق. جبت سواق؟ طب كويس قوي. يا ترى بقى خدت حقنة الأنسولين؟ خدتها يا أمي. يلا لا إله إلا الله محمد رسول الله. سعد استنى يا حبيبي، هتروح الشغل وأنت لابس شبشب؟ هعمل إيه يعني يا أمي؟ ما أنا رجليا ورمة ومفيش أي جزمة عايزة تدخل فيها. طب يا حبيبي اشتري جزمة واسعة شوية. هشتري إن شاء الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. كبد عليك يا ابني، أنت عمرك ما عملتها. انت طول عمرك مهتم بمظهرك وبشياكتك وبقيافتك. هون عليه هون عليه يا رب يا رب. ما بلاش، حتى الشوكولاته اللي بحبها اتحرمت منها. يا رب ارحمني من العذاب اللي انا فيه ده. معقوله عندك كل الفلوس دي ومش قادر تاكل حتة شوكولاتاية بملاليم؟ زمان كنت بتلغ ولا يهمك. ما عشان كده جالك السكر. أنا هاكلها بقى واللي يحصل يحصل. بلاش، بدل ما تتعب ويودوك المستشفى. مستشفى من شوكولاتاية؟ مش للدرجات دي يا أخي. وهو خد لك بعديها حقنة أنسولين عشان تأمن نفسك. بلاش يا طفس. ما تبس بقى. ألف سلام عليك يا سعد. فيك الخير يا صفية. بجد الواحد ما بيعرفش قيمة الناس غير وقت الزنقة. ما تقولش كده، احنا عشرة عمر. صفية. نعم. أنا آسف. آسف على إيه بس يا سعد؟ على كل اللي أنا عملته معاكي. أنا ياما غلطت في حقك. لا غلطت ولا حاجة. صدقني أنا عمري ما بفتكرك غير بكل حاجة حلوة. عشان انت بنت اصل وطيبه وجدعه كمان. ايه الكلام الحلو ده؟ هي دي الحقيقه، بس انا اللي كنت مغمي عينيا، بس دلوقتي خلاص فقت. انا مش فاهمه حاجه. في ناس من كتر قربهم مننا ما بنحسش بيهم، انما لما بيبعدوا وبنقابل ناس تانيه ساعتها بس بنعرف قيمتهم. ايوه بس انا كنت عايزه اقول. من فضلك ما تتكلميش. انت ياما اتكلمتي زمان، بس انا اللي كنت اطرش ما بسمعش. بتهيألي جه الوقت اللي انا لازم اتكلم فيه بقى. تتكلم بس تقول ايه؟ هقول ان انت الوحيده اللي تستاهلي حبي. بس يا سعد من فضلك ما تكملش. انا خلاص هطلق رشا اول ما تولد. هي حامل؟
كمان عايز تطلقها. طب ليه؟ اكتشفت اني كنت بجري ورا سراب، مع العشرة بانت على حقيقتها. ايوه يا سعد، بس الكلام ده ما ينفعش، دي حامل. هاخد ابني منها بالذوق او بالعافية. انا لا يمكن اسمح ان ابني يتربى مع واحدة واطية زي دي. انا بجد زعلانة قوي من الكلام اللي انا بسمعه ده. ده بس عشان انت طيبة واخلاقك عالية، وعشان كده عندي طلب عايز اطلبه منك، وعشمان انك توافقي وما ترفضيش. طلب ايه؟ صفية، انا مش هلاقي اطيب ولا ارق منك عشان اتمنها على ابني. يعني ايه؟ انا عارف ان الموقف غريب، بس هو ده الواقع المهبب اللي انا محطوط فيه بسبب غبائي، وعشمان انك تساعديني عشان اصلحه. انا مش فاهم. تقبلي تتجوزيني وتكوني ام لابني؟ ايه؟ انا مش فاهم انت استغربتي ليه كده؟ ده انا بطلب منك انك تتجوزيني. انا طول عمري مستنية اللحظة دي، مستنية الوقت اللي انت تقولي فيه، بس للأسف انت ما بتقولش. للأسف اكتر انك يوم ما قلت كان الوقت غلط. الوقت غلط؟ صدقني لو كنت قلت لي الكلام ده من فترة انا اكيد كنت هبقى مبسوطة قوي، بس للأسف أنا دلوقتي مش هقدر. ليه مش هتقدري؟ يا سعد، أنا طارت فتحتي وفرحي كمان شهرين، والإنسان اللي أنا هتجوزه بجد بقى بني آدم غالي عليا قوي، لأنه قدر مشاعري ووقف جنبي وقدر فعلا إن هو يداوي الجرح اللي أنت سببته لي. أنا آسفة يا سعد، بس أنا فعلا نسيت. أنا دلوقتي ابتديت أحب. ولما أنت نسيتيني جاية تزوريني دلوقتي ليه؟ عشان إحنا عشرة عمر، ما ينفعش أعرف إنك أنت تعبان وما جيش أزورك. والحمد لله إن أنا لقيتك كويس. خد بالك من نفسك يا سعد. عن إذنك.